السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم على أشرف المرسلين. نرحب بكم من جديد، دائما معكم سيف. خاوتي، مرة على مرة وديروا les j'aime، دير les j'aime، كثر كثر les j'aime. المهم خاوتي، رانا نحكوا على مشكلة راهي متعبة الناس بزاف، اللي هي المشكلة نتاع النقطة السوداء. شوف، راني نحكي لكم أنا حقيقة، على بالي كالعادة دائما كي يحكي سيف كاين بعض الناس ما يحبوش. ça y est، شوف، انا تبان لي اللي يقول لك كاين حل للنقطة السوداء في الفراخ كي تظهر في الايام الاولى، تبان لي راهو غلط. اما حكاية بعض الحالات اللي يقولوا مديت الفراخ كذا وكذا وشوفيت، تبان لي شبه مستحيلة تكون النقطة السوداء، غير تهيأت له برك ولا ما عندوش خبره يفرق بين النقطة السوداء والالتهابات اللي تصيب البطن تاع فراخ الحسون، ولا الامساك هذاك والانتفاخ تاع البطن. تبان لي كيما هاك، ماشي نقطة سوداء. الحل الوحيد باش تقضي على النقطة السوداء تظهر عندك الموسم هذا، لازم تنتظر حتى الموسم المقبل. معناتها باش العش الاول يخرج لك بال point noir ودير له حل، جربنا كل الحلول. ولازم تراجع نفسك وتعرف شيء الاسباب، ولازم تقارن روحك مع مربي اخر ما عندوش المشكل تاع النقطة السوداء. مثلا تعرف نوع الاكل اللي راه يمدو للطيور تاعو والطريقة نتاع الوقاية وبرنامج التجهيز اللي راه يخدم به والبرنامج تاع التطهير. ولازم تعرف المشكل والفيروس منين جا، est-ce que من الذكر ولا من الانثى. طريقه سهلة خاوتي. donc انت عندك الموسم هذا مثلا عندك كوبلا خرج لك فيها ال point noir، ça y est، وعندك كوبلا خرجوا فيها صافين، لما الفراخ صافين لاباس بهم. croiser، دير الذكر تاع الكوبله الاولى اللي صارت فيها المشكل مع الانثى تاع اللي نتجت لك والعكس، هكذاك باش تعرف المشكل وين راه، est-ce que في الذكر ولا في الانثى، لانك ما راش تعرف. ça y est، وكي تقبض المشكل وين راه، هذاك الطائر اللي راه مريض هذاك تعزلو وتعالجو، لازم تعالجو. اما انك تعالج الفراخ وهي صغيرة وظهرت عليها النقطة السوداء، هذا صعب جدا. على بالي وقتنا الحالي والله اعلم، ما كان اللي يقول لك انا جربت فلاجيل صلح لي، كان اللي يقول لك جربت الجرانفيت، كان اللي يقول لك جربت التايلاند وغيرهم وغيرهم وعطى نتيجه. الله اعلم، الله اعلم. انا عندي بزاف صحابي مقربين ليا جربوا كلش وما صلحتش، لكن نشوف انا des fois في الفيسبوك ولا في اليوتيوب واحدين يهضروا يقول لك جربت هكا، جربت نوع الدواء هذا وصلح. الله اعلم. انا تبان لي حسب ما راني نشوف الناس المقربة ليا، تبان لي بلي مشكل كبير تاع النقطة السوداء ما عندوش حل. الحل الوحيد هو انك تعالج الازواج اللي عندك ودير لهم وقاية مليحة ونظافه والتطهير وتوجدهم للموسم المقبل. اما العش الاول يخرج لك à blanc، العش الزوج والله غير مشكلة مشكله. وهذه هي الحقيقة خوتي، وشكرا.